اصدقائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، ماشي تحدي، ماشي vlog، ماشي مقلب. اليوم ناري ضغط مع شحال هادي ما درنا لكم فلوغات. اليوم لوحنا لكم هذا الفيديو هذا في القناة ديالنا الثانية ديال الفلوغات، التحديات، المقالب، الخرجات، اي حاجه. غادي نخليوها هاد القناة هادي، غادي نخليوها مختصة غير بهذا الشيء، والقناة الاخرى ديالنا الاولى غادي نخليوها مختصة غير بالافلام. مهم اصدقائي، بالنسبة للناس الجداد اللي يجيو عندنا لهاد القناة وكاع ما كيعرفونا، انا ميساء. انا نجلاء. انا مرام. الا وصلتوا هذا الفيديو هذا 5000 like غادي ندير نمشيو. قولي قولي. غادي نمشيو للغابه. غندير لكم تحدي في الغابه، اصعب تحديات غنديروهم لكم في الغابه، ماشي الغميضه، ندير لكم بزاف بزاف ديال التحديات في الغابه. كامل في الغابه. هاد الخرز هذا كنظن كلكم غتكونوا عارفينه، كنصايبوه نجلاء ومرام كيصايبوه. انا شحال، ماشي شحال ما صايبتوش، انا شي سيمانه باش كاع ما صايبتو. ما عرفت فين هما هذوك اللي صايبت. هذا صايباتو لي صاحبتي سميتها دعاء، صايبات ليا هذا ديال التليفون، وديالي انا صايبت شي ثلاثة ولا ما عرفت شحال، ما عقلت فين مشاو، كنت حاطاهم هنايا. ها هو، هادي سلسلة هادي وهادي ديال اليد. وجبدي جبدي انتي داكشي اللي درتي انتي ونجلاء. نجلاء اصلا ما كتصايبش هي راسها، نجلاء حنا اللي كنقادو ليها. ولكن انا كنخسرش. واليوم وصلني عاوتاني، وصلتني واحد ال commande. ها هي باقا يلا وصلتني، فاش فقت لقيتها وصلتني انا. وصلني هاد الزيت هذا سيروم. وصلني هاد السيروم هذا معاه، استناو، معاه الزيت ديالو، الزيت ديالو اللي كيجي بحال هكا في 200 ml. في هاد الغلاقه هادي، ولكن نتوما كتبدلوها كديروا هادي باش كيخرج الزيت منها صافي. والاخرى شناهي؟ هادي فيها ال bonnet، ال bonnet فاش ندير هاد الزيت هذا، ندير هاد ال bonnet هذا، حيت انا يلا مدوشه البارح، يعني ما في ما عاد ندير الاخر الزيت وداكشي حتى نبغي عاوتاني ندوش ونديرو. ال bonnet كيجي بحال هكا. هذاك الشكل، هذاك الشكل كذا معدل. اش كيجي؟ قدتوش قدي. الحمد لله خصوصو قبيلة. هذا باش كي ما عرفت كيفاش نقول لكم، كيخلي عصبني، ما بغاش يتقاد. ها هو تقاد. انت كي الطوابع. ماما كيديروا اطباء كيديروا هذيك اللون اخضر ولا ما عرفت الزرق بحال هكا. كاين بحال غالبا اللي بغا. وريهم وريهم. يا عم هذا مش صافي. كويس هذا، كويس هذا، كويس هذا. قولي. انا عندي حلو. نجلاء صايبت هذا. هذا. لا انا اللي صايبته، انا صايبته نجلاء. هذا صايبته هي مرام. فين ديالي؟ صافي نخليها ديالك هكا بلا ما عند براسك. فالمهم، مرام صايبه هادي غير لقاتها في المجرة هادي، وصايبه هاد الخاتم هذا. انا ما عنديش مع هاد الخواتم ديال الخال الصراحة، ما عنديش معاهم صراحة بصح. وصايبات هادي ديال اليد، ومصايبه شحال من حاجة ولكن ما عرفتش فين نمشي هذاك الشيء. لا كيف؟ مصايبه ومصايبه هادي. ليش كان؟ المهم. انا باغي هادو. ماشي حتى انا اللي مصاوباهم، هما مصاوبيهم ليا. المهم اصدقائي، الا وصلتوا هذا الفيديو هذا 5000 like غادي ندير لكم تحديات في الغابة، وفي نفس الوقت غادي يكون vlog. فانا متحمسة ندير لكم هذا الفيديو هذا ديال التحديات في الغابة. غادي يكونوا بزاف ديال التحديات، كل تحدي وكيفاش داير. المهم حيت شحال ما درنا لكم فلوغات، دابا متحمسة نرجع نبقى ندير لكم الفلوغات، التحديات والمقالب. المقالب. النجلة هادي. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. كان فيديو قصير غير باش ندويو معاكم ونجمعوا معاكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا ليه like وبسلامه. سلامة.